دلوقتي جوجو ان شاء الله جاب حاجه ظريفه. ايوه ايه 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 ده جوجو؟ ارمي يا معلم. ده قرش ده ولا ايه؟ جرم جرم يا معلم. انا هتيجي تاكلها بتاع بس يا سيدي. برافو يا جوجو. جرمية حلوة. استنى بقى. ده الجرم يا جماعة اللي كنت بقول لكم انا مستنيه. برافو يا جوجو. صلاة على النبي يا جو. صباح الفل. صباح الله يا جدعان. بص بقى اديني صورة بقى مع النجم ده. دماغ كبير. صورة مع الوقت.